أقرأ توقيف الأدسنس الخاص بهذه القناة، وهي القناة كما تشاهدون فهي تتوفر على الشروط. الشرط الأول أكثر من 1000 أبوني كما تشاهدون، والشرط الثاني أكثر من 4000 ساعة. وتشاهدون هنا الأسباب، هناك سرد لبعض الأسباب التي جعلتهم يوقفون القناة، ومن بين هذه الأسباب utilisation دو كونتوني، بحال غير utilisation إعادة استعمال المحتوى. La Chine utilise les contenus d'un autre créateur. هنا كيقولك بأن هاد القناة استعملت محتويات لمنشئ محتوى آخر sans apporter de valeur notable. غنشاهدو دابا داك التفصيل. إذا تشاهدون هنا pour vous tenir au courant des dernières modifications apportées dans nos consignes relatives au contenu adapté aux annonces. Consultez cet article de cette aide YouTube. Abonnez-vous ici. هنا قالك اخويا باش تاخذوا لي ديغنيير التعديلات الاخيره وهاد النصائح او لي كونسين الاخيره، غادي ندخلوا نسات ارتيكل لي ريغل دو مونيتيزاسيون دي شين يوتيوب. هنايا بحال قالك الشروط كيفيه تحصيل المال في القنوات. ميزاجور التحديث ديال 2021 ابتداء من نوفمبر. المبادئ الجودة تحتوي على محتويات adapté aux enfants et aux familles، محتويات تكون adapté صافودير كتكون متعلقة أو مدمجة مع الأطفال والعائلات. Nous servons à déterminer des contenus classés comme conseils pour les enfants. أن هاد الناس هادو كيعطيوك واش هاد الفيديو أو هاد القناة داخله في إطار الأطفال، تهم محتويات تهم الأطفال أو العائلات، أو الهدف في التحديث الأخير لليوتيوب 2021. هنايا si vous monétisez vos contenus sur YouTube, vous devez veiller à ce que votre chaîne respecte les règles de monétisation de YouTube qui inclut les règlements de communauté. إلا بغيتي مثلا تدخل في إطار أنه تستافد ماليا، خاص المحتوى محتوى في اليوتيوب vous veillez à ce que votre chaîne respecte les règles. خاص هاد القناة هادي تحترم قانون الدفع أو قانون لا مونتيزاسيون دو يوتيوب كي انكلي اللي هو لي ريغلمون دو كومينوتي. هاد القوانين هادو خاصك تحترمهم. خاصك اولا لي ريغلمون دو لا كومينيتي، وثانيا على حسب ما قالوا لي كونديسيون ديتيليزاسيون اي لي ريغل ان ماتيير دو droit d'auteur. هنا بحال قلتي مساطر حقوق المؤلف، ريغلمون دي بروغرام دو جوجل ادسنس، وكذلك حقوق برنامج جوجل ادسنس. Ces règles s'appliquent à tous les participants. هاد لي ريغلمون أو هذه الشروط تطبق على جميع شركاء اليوتيوب. à toutes les personnes souhaitent y prendre part aux utilisateurs recevant des abonnés diffusent YouTube Short. في الجملة الأخيرة à toutes les personnes souhaitent y prendre part à autres utilisateurs recevant des bonus diffusent YouTube Short. هاد الشروط هذه تنطبق على جميع شركاء اليوتيوب، جميع القنوات اللي غتكون مفعلة. وكذلك هناك كاين مستعملين آخرين ديال لي فونت شورت يوتيوب شورت.
Si vous souhaitez monétiser des vidéos grâce aux annonces, elles doivent également respecter nos consignes relatives au contenu adapté aux annonces. إذا أردت يعني أن تستفيد من الدفع أو من الدفع المالي للفيديوهات بفضل الإشهار، يجب احترام الشروط لكونسين أو التوصيات بالنسبة للمحتوى المتعلق بالأنونسور، يعني بالمعلنين أو المستشهرين. Voici une présentation rapide، يعني هناك انظر une présentation تقديم خاص des règles et de plus important assurez-vous de lire chacun d'elles dans son intégralité car elles servent à vérifier si les chaînes peuvent bénéficier de la monétisation. Nos évaluateurs vérifient réglementairement si les chaînes monétisées respectent ces règles. Découvrez les mesures que nous prenons en cas de non-respect de ces règles. مهم كونكليزيون، يعني خلاصة لما يقولون هنا. أعيد الشرح بأن هذه قناة يعني هي مكتملة، يعني اكتمل جميع الشروط وتم الاستفادة منها وتم الدفع الأول، وأخيرا قاموا بإعادتها إلى يعني القسم الأول، يعني إعادتها وكأنها لم تفعل بعد، وبعدها كأننا سنفعلها من جديد وسنطلب من جديد أن تفعل، أو لأنها مع تحقيق الشروط، يعني وكأنها بدأت للتو. أولا يعني من الشروط التي يفرضها اليوتيوب أن المحتوى كما قلت يعني يجب أن يحترم أن يحترم مقررات الدفع عند اليوتيوب. كي أن كلي التي تدخل في إطار سندخل إلى هنا لي ريغلومون دو لا كوميونيتي. دخلنا هنا ما عطاونا، يعني دخلنا اليوتيوب، يعني ننتظر ماذا سيفعلون هنا. أعطونا هذه الصورة Royal and Policier Community Guiding. هنا بالانجلي YouTube has always had a set of community guidelines that outline what type of content is allowed on YouTube. This police and tip. إذا هنا تشاهدون هذه يعني المعلومات. سنعود لمعلومات بالإنجليزية على حاجة لنا بها. إذا سنعود إلى المربع الأول، سنعود إلى المربع الأول. هنا سندخل إلى conditions d'utilisation، يعني الشروط الاستعمال. سنأخذ إلى أين تأخذنا. conditions d'utilisation هذه هي شروط الاستعمال، يعني بالنسبة للإخوان حتى وإن كانت قنواتهم متفاعلة يعني يجب أن يلتزموا بهذه الشروط. كما تشاهدون هذا يوتيوب ماروك. تشاهدون يوتيوب ماروك. هنا conditions d'utilisation شروط الاستعمال. conditions d'utilisation du service payant، يعني هنا الشروط الاستعمال يعني المصلحة يعني المعدات. règle d'utilisation du service payant، هنا avis de société d'auteur droit d'auteur، يعني هنا كما تشاهدون حقوق المؤلف. وريغلومون دو لا كوميونيتي. conditions d'utilisation، يعني هنايا شروط استعمال. contient les présentes conditions d'utilisation. Cet index يعني هذه الإشارة est conçue pour vous aider، يعني هذه الإشارة تقوم على مساعدتك
à parcourir nos conditions d'utilisation. Conditions, nous espérons qu'il vous sera utile. Toutefois, veuillez vous assurer de lire l'intégralité des conditions. Bienvenue sur YouTube. Cette section présente notre relation avec vous. Elle contient une description du service, définit le contrat qui nous lie et identifie l'entité qui vous fournit le service. دونك نقول مرحبا بك في اليوتيوب. سيت سيكسيون يعني هاد لا سيكسيون بريزونت يعني كتقدم لك العلاقة معك، يعني العلاقة بين اليوتيوب وبين منشئ المحتوى. إنها تحتوي على وصف المصالح المعرف في الكونترا، يعني في العقد كي نولي العقد يعني الذي أبرم بين هذا المتلقي وبين اليوتيوب. يعني هناك عقد بين المتلقي وفيه الشروط كي بو utiliser le service، يعني من يستعمل هذه المصلحة. Cette section définit certains des critères nécessaires pour utiliser le service ainsi que différentes catégories d'utilisateurs. يعني أن هذا العقد اللي يكون بين منشئ المحتوى واليوتيوب، يعني هناك على حساب كل مستعمل وعلى حسب الشروط، يعني الشروط التي تم يعني توقيعها. مثلا هناك قنوات خاصة بالأطفال، هناك قنوات خاصة بالأخبار، هناك قنوات يعني كل قناة ومحتواها، وكل قناة يعني المحتوى الذي تريده. Votre utilisation du service. Cette section décrit يعني هاد لا سيكسيون يعني décrit يعني توصف الحقوق في إطار الاستعمال، المصلحة، ainsi que les conditions qui s'appliquent à votre utilisation du service. Elle explique également يعني تشرح يعني الشروط. دورك نصوم سنتيبل دو موديفي لو سيرفيس، يعني تقدر تغير، يعني تقدر تعدل يعني الشروط ديالها. فوتر كونتوني سيغ فوتر كوندويت، فوتر كونتوني سيغ المحتوى، يعني محتواك فوتر كوندويت. سيت سيكسيون سابليك يعني تطبق على مستعملين كي سوميت دي كونتوني او سيرفيس. Elle définit l'entendre des droits et autorisations que vous octroyez en mettant en ligne votre contenu. يعني أن حتى هنا يعني باش نعطيكم واحد الشرح، يعني واحد الملخص. هناك يعني ما عطونيش مثلا هاد القناة اللي هي مثلا موقفين، ما عطاوكش يعني اشنا هو، يعني ما بريسيزوش المشكل فين كاين، يعني ما عطوناش شنو هو المشكل، علاش وقفوا هاد القناة بالضبط. يعني ما كاينش شي مشكل، ولكن عطونا مسائل عمومية، يعني حتى باش ما نمشيوش حنا لهذيك يعني لهذاك لو ديفو لهذاك المشكل ديريكتومون نمشيو ليه ونعالجوه. لا، هما عطاونا هادشي اون جينيرال. وهنا كاينه سيسبونسيون اي كلوتير دو كونت. هنا قالك يقدروا يوقفوا لك الكونت ولا يحيدوا لك. سيت سيكسيون يعني هاد العمليه هذه اكسبليكوم، يعني كتشرح لك كوم يوتيوب اي فو بوفي ميتر ان تيرم دو لا غولاسيون كي فولي ابروبو دو لا لوجيسيال، يعني انهم هما عندهم الحق يقدروا يحيدوا لك القناه ولا يقدروا يوقفوا لك. ابروبو دو نوت سيرفيس. سيت سيكسيون كونتي دي زانفورماسيون سير لوجيسيال دو نوت سي ان. يدخل هاد اللوجيسيال ديالهم وغتعرف هاد المعلومات. يعني ان حنا دخلنا هنا خدينا كفكرة عمومية على الكونديسيون، يعني على شروط الاستعمال. وعرفنا بأن شروط الاستعمال هي شروط يعني مختلفة على اختلاف الأشخاص وعلى اختلاف العقد الذي وقعه الشخص منشئ المحتوى أو اليوتيوبرز مع عفوا الشخص يوتيوبرز الذي وقعه مع اليوتيوب. احنا خدينا كفكرة عامة. غنشوف هنا لي غاغل en matière de droit d'auteur. Les règles en matière يعني نشوفوا
مسطرة يعني حقوق المؤلف. هنايا كاين كوبي رايت، هنا راهي واضحة يعني الكوبي رايت the first rule of copyright. يعني هنا كاين الكوبي رايت يعني تاخذ واحد الموسيقى أو تاخذ واحد المحتوى يعني ميوزيك تراك اور يعني ديال شي واحد أو تاخذ يعني هاد الحقوق هذا ممنوع creator should only input video that they have made or that they're authorized to use. That means they should not use the video. They did not make or use content in their video that someone else want to copyright, such as music tracks, pens. يعني أن هنا باش بلا ما ندخلوا لهاد سميتو يعني بالنسبة لحقوق يعني المؤلف، يعني كتاخذ واحد الموسيقى أو واحد الفيديو ماشي ديالك أو واحد المحتوى ماشي ديالك، هنايا كيكون يعني هذه من الشروط، يعني من الشروط أنه مخصكش تاخذيه، خاصك تحترم هذاك المحتوى ديال هذاك السيد، ما تاخذيش ولا ديال ايا كان، سواء كان يعني شخص يعني معنوي او شخص عادي مثلا، يعني ما تاخذش المحتوى ديالو. هنايا غندخلوا النقطة المهمة وهي لي ريغلومون في بروغرام جوجل ادسنس. تو règlement du programme AdSense suivant famille. Tous les éditeurs sont tenus de respecter règlement جوجل pour les éditeurs. يعني قلنا جميع الناس اللي كيستعملوا هذا سميتو يجب احترام مسطرة يعني المسطرة التي يفرضها جوجل. Et les règles suivantes والمساطر التابعة لها. Veuillez lire attentivement. Si vous ne les respectez pas sans avoir été autorisé par Google, nous nous réservons le droit de mettre fin à la diffusion d'annonces sur votre site et ou désactiver votre compte AdSense à tout moment. Si votre compte est désactivé, vous ne pourrez plus participer او بروغرام ادسنس. يعني كما كتشاهدوا هنايا شنو كيقول لكم لي ريغلومون ديالهم، كيقول لك سيدي هنايا الفو تريسبكتي، يعني خاصك تحترم جميع المسائل اللي كتفرضها جوجل، ولكن سيفو قال لك بي لي سيفو نو لي ريسبكتي، انت الا ما احترمتيش المسائل، ما احترمتيش يعني المساطر التي تفرضها يعني جوجل باغ جوجل، نو ريزيرفون يعني عندهم الحق، نو ريزيرفون نقدروا نحتفظ بالحق، يعني بالحق دو ميتر فان على ديفيزيون دانونس، يعني يقدروا يوقفوا لك لي زانونس. وهذا اللي وقع في هذه القناه التي نتكلم معكم عنها، هذا هو المشكل اللي وقع. اي تو ديزاكتيفي فوتر كونت دادسونس، يعني ديزاكتيف يعني يقدروا يوقفوا لك الكونت ديالك في لادسنس مرة اتو مومون، يعني قدروا في اي لحظه يوقفوا لك الكونت ديالك في لادسنس، بحال ما الا ما احترمتيش هذه القوانين او الغير يعني من غير المرخصه من طرف جوجل. سي فوتر كونت اي ديزاكتيفي vous ne pourrez plus participer au، يعني ما تبقاش من بعد بالكل يعني تشارك في بروغرام ديال ادسنس. يعني ان الادسنس يعني غادي يدير لك واحد ليسونسيمون، يعني واحد التوقيف اللي هو توقيف ابدي، يعني ما يمكنش تشارك في الادسنس من بعد. هذه بحال ما الا ما احترمتيش هاد القوانين اللي كتفرضها الادسنس. Étant donné que nous pouvons modifier notre règlement à tout le moment, nous vous conseillons de consulter régulièrement cette page pour être informé à tout changement conformément à nos conditions d'utilisation en ligne. Il vous appartient vous tenir informé des règlements بريزونتي سيغ سيت باج، يعني ان جميع المعلومات هي كاينه في هذه الصفحه. اي واحد يمكن له يدخل هذه الصفحه، ربما انا عندي بالفرنسيه، ربما اي واحد تكون عنده بالعربيه او بالانجلي او بالفرنسيه او كما يريد. يعني هناك هذه الشروط، يعني يجب الانسان ان يعرف ماذا يفعل ما دمت انت مشارك في اليوتيوب، وما دمت لك قناه فيجب ان تعرف ما لك وما عليك. يجب ان تدخل الى هذه الصفحه وتقرا يعني شروط ادسنس.
كونديسيون ديتيليزاسيون. غنرجعو تاني لشروط الاستعمال. شروط الاستعمال في شروط الاستعمال في جوجل ادسنس. اشوفوا شنو عطانا دابا. كونديسيون ديتيليزاسيون اون لين d'AdSense. Les conditions d'utilisation peuvent varier selon le pays correspond à votre adresse de facturation. قالك هاد الشروط كتختلف على حساب الدولة يعني على حساب الدولة اللي كتستعملها وعلى حساب لا فاكتيراسيون. شوازي فوتر بيي، يعني غادي تختار هنايا الدولة. هنا غتدخل هنا غتختار الدولة وغتشوف الشروط التي يجب عليك. مثلا عندنا هنا إيطا-إيني يعني الولايات المتحدة الأمريكية. ها هما الشروط بلونغلي، يعني أنا ما كنسكنش في الولايات المتحدة يعني لا يهمني. تدخل هنايا وغتختار يعني الدولة اللي بغيتي. مثلا غتدخل غتختار ماروك، إيجيبت، مصر إلى آخره. يعني تختار الدولة وغتشوف هاد الشروط هادو. يعني حتى لا أطيل يعني لم أريد الدخول إليها. هنايا قالك les éditeurs peuvent insérer des codes d'AdSense sur page d'un contenu et soumis aux restrictions Google applicables aux éditeurs. Mais il est probable que ce contenu reçoit moins d'annonces que les autres. Tout développé, tout réduit. اون سافوار يعني هاد المسائل هذه شويه غتكون غير مسائل يعني زايده بلا ما ندخل فيها. يعني هذه كملاحظه اساسيه. يعني شفنا الادسنس، شفنا لي ريغلومون دوكومونتي يعني مصادر المشاركه والشروط وحقوق المؤلف وحقوق مؤلف صاحب محتوى، وأيضا مصادر برنامج جوجل أدسنس، وهو الخطير يعني وهو الخطير جدا الذي. إذا نعود إلى الصفحة الأولى التي كنا فيها حتى نستفيد أكثر. وأستثني على الإطالة، ولأن الأمر مهم بالنسبة للقنوات سواء المفعلة أو غير المفعلة. إذا كما شاهدت هذه هي الشروط التي قاموا يعني بسردها. سندخل هنا. إذا نعود حتى يعني ما يجب فعله وما لا يجب فعله. إذا تشاهدون هنا، عفوا ننتظر لحظة من فضلكم. عفوا هنا سندخل إلى هنا. إذا هذا هما يعني أردت أن أدخل إلى ما أريد، لكن هناك مشكل ما في حتى هذا جوجل كروم يعني فيها مشكل ما يجب يعني هذا المشكل يعني يجب معالجته. إذا هنا سندخل إن شاء الله بحول الله وقوته. عفوا هناك مشكل ما. إذا ما حصل لكم هذا المشكل تدخلوا من هنا، يعني تقوموا هنا بالضغط على هذه الثلاث نقاط، وحتى وهنا يعني تضعونه في فيغ بور لي زورديناتور. دخلوا إلى هنا بيرسوناليزي لاشين أو تخصيص القناة. يعني هنا تدخلون هنا إذا في هذه حالة ما واجهتكم هذا المشكل تخصيص القناة يعني، وتدخلوا إلى هنا. يعني مثلا إذا أردتم أن تدخلوا إلى الفيديوهات تدخلوا من هنا، أو تدخلوا من مثلا أنا سأدخل يعني ما يهمني هو الدولار، سأدخل من الدولار. إذا سأدخل من الدولار سأدخل إلى هنا réutilisation des contenus. سأدخل إلى هنا. كما تلاحظون هناك يعني هناك مشكل ما. سأعيد. أردت أن أشرح لكم ما يجب فعله وما لا يجب فعله.
دونك ننتظر حتى الحلقة القادمة إن شاء الله، سأخصص له حلقات بحول الله وقوته، وأكمل معكم المسائل. جزيل الشكر وإلى اللقاء.